بكم اخوتي، معكم اشرف ارتيزن. راكم تكونوا بخير وعلى خير. تابعونا في الفيديو الجديد ديالنا على ال chantier ديال الحكا ديال الصالون بلدي. كما كتابعونا اخوتي ان شاء الله نوريكم chantier ديال الحكا، واحد الحلة جميلة. كنبداو اخوتي هانتوما ال chantier ديالنا كندقو ليه تكراش، من بعد جبناه من الماكينة الليزر نصفي. المرحلة الاولى كندقو التكراش، من بعد التصفية المرحلة الاولى كنلقاو ال panneau مصفي الحمد لله بهاد الماك اللي دخلوا عندنا دابا جداد ديال الليزر. من بعد الماكينة كنجي خدمة اليد، واخا الماكينة ما كتكملناش الخدمة الكاملة كتصفي وصافي. من بعد اخوتي انتما خليكم متابعين معنا في الفيديو، مرحبا بكم. كندقو التكراش المرحلة الاولى، كندقو التكراش رقيق تكريشه من بعد تكريشه. انتما اخوتي تابعوا معنا الفيديو ان شاء الله. مرحبا بكم، اللي دخل يتابونا مرحبا ويستافد معنا ان شاء الله. انتم اخوتي المرحلة الاولى ضروري التكراش، كنقطعو كنكرشو. من بعد انتم اخوتي باش تكتمل لكم الصورة، من بعد دقينا التكراش في ال panneau ديالنا كامل، ال série ديال التكراش كندقوه كامل ال panneau في هذا الشكل، وكنبداو كنكرشو. من بعد التكراش ان شاء الله كتجي مرحلة التحراف. هانتوما اخوتي الشكل، هادي panneau ديال الحكا كنسميوه panneau ديال الحكا. من بعد اخوتي ضربنا التكراش مرحلة التحراف، تنجيو المرحلة اخوتي التحراف ضروري ما التحراف يكون تا هو نقي زين باش تمشي الخدمة كلها نقية وزوينه وفينيه. التحراف ضروري تكون التحريفه نقية ما فيهاش العطرة وتكون واقفة. هانتوما اخوتي تحريفه صغيرة باش تعطينا واحد الشكل جميل. من بعد كملنا التحراف كنمشيو للجنجيل، ال panneau ديالنا كنجنجلوه ضروري الجنجيل يكون مستف تا هو، الجنجيل ضروري تا هو في البلدي. واخا كاين اللي ما كيبغيش يجلجل الارضية ديال النقش ما كتبانش الا بحال الا جلجلتيها. المهم الخدمة البلدية تتحتم عليك الارضية تجلجل كما كان داكشي من قديم الزمان ان شاء الله، ضروري ما تكون البلدي فيه تجلجيل. انتم اخوتي التجلجيل مستف تا هو يكون على حقه وطريقه، خدمة نقية. انتم اخوتي panneau ديالنا نجلجلوه. من بعد باش تكتمل لكم الصورة، تحية لكم اخوتي اللي دخل يتابونا مرحبا يستافد معنا، واللي بغى يتعلم كاع مرحبا. هانتوما اخوتي ضروري ما نجلجلو ال panneau ديالنا باش بعدا اخوتي كتجي مرحلة الشبكة ديال الحكا. من بعد ال panneau خدمناه كملناه، كتجينا الخدمة تاني الاخرى ديال التكراش. هانتوما اخوتي تنديرو الكولا ضروري في panneau الشبكة ديال ال panneau الحكا. من بعد جبناها حتى هي مخروقه من الليزر. هانتوما اخوتي الكولا ضروري باش نكوليو ال panneau فوق ال panneau ديالو ديال الحكا. هانتوما اخوتي تابعونا باش تكتمل لكم الصورة. من بعد اخوتي تنسمرو الشبكة ديالنا، تنشدو من بعد درنا الكولا تنسمروها بشي 4 المسامر تنطقفوها. من بعد تنديرو الكولا وتنديرو القتين باش نزيرو ال panneau، حيت هنايا راه كنتشدو بالمسامر باش ما يتفوتش لنا على الشبكة من بلاصتها. على الدقان القطيع تنقطعو بالطفره هي الاولى. اولا بالتجوينه. ضروري خوتي القطيع. هانتوما كتشوفوا الدرة الصويب ضروري ما قطعوا هادوك جهة النونات. ومن بعد اخوتي ضروري ما ندقو هادوك النونات تا هما. هانتوما اخوتي ضروري النونات ونقطعو الطريق باش نضربو التكراش. كيفاش تنخدمو ال chantier ديالنا، ال chantier الحكا. ضروري ما نفتحو هاد النونات هما الاولين ونقطعو القطيع ديالنا كيف ديما. كيفاش تنديرو الخدمة ديالنا، القطيع هو الاول والنونات، ومن بعد اخوتي هانتوما كتشوفونا تابعوا ال chantier ديالنا الحكا. تابعونا اخوتي غادي تبان لكم ال chantier تبدل. من بعد كنجيو للدقان تكراش تا هو كيف قلنا، دقان تكراش ضروري تكريشه، من بعد تكريشه صغيرة، ما نكبروش ثاني التكراش بزاف وما نصغروش بزاف باش يعطينا الشكل مزيان. هانتوما اخوتي تندقوا التكراش هنا للشبكه ديالنا بعد ما فاش لصقناها وكوريناها فوق ال panneau ديالنا. كندقو تا هو التكراش دقه دقه، ضروري التكراش يكون رقيق وزين ومستف مهلل باش يعطينا واحد الشكل هندسي جميل. هانتوما اخوتي تكريشه، من بعد تكريشه صغيرة، ضروري التكراش يكون صغير شوية حيت الا كان كبير تاني ما تكونش عنده واحد المعنى وواحد الشوفه. واخا عارفين في القديم الزمان كانت الخدمة التكراش ديالها غليظ، ولكن في الوقت دابا اللي حالي دابا كنمشيو نكرشو التكراش ديالنا ها هو. من بعد فاش دقينا كنكرشو، نحاولوا نديرو لكم فيديو قصير باش ما يجيكمش طويل بزاف تاني، وغادي نقسمو لكم هاد ال chantier على شكل دفعات 3 الفيديوهات ان شاء الله. من بعد غتكتمل لكم الصورة ديال ال côté ديالنا ان شاء الله من بعد finition ديالو باش تشوفوا الخدمة النهائية كيفاش تيطلع ال chantier ديالنا من بعد خدمات طويلة. حيت اخوتي الخدمة ديال هاد ال côté فيها خدمة شوية بزاف، ميمكنش نصورو لكم كلشي في دقه واحدة، كنختصروا لكم الصورة ان شاء الله باش تكتمل لكم الصورة. كتشوفوا ال chantier ديالنا دابا حنا تنكرشو فيه، من بعد تكريشه بتكريشه، تكراش ضروري ما يكون غارق باش يعطينا الشوفه مزيانه. كي تيضرب التكراش هي من الفوق ويحيد، حنا ضروري ما نكرشونا تنجرحو ونعاودو باش يجينا التكراش رقيق وغارق وباين. ضروري اخوتي التكراش يكون باين باش تكتملنا الصورة ديال ال chantier ديالنا، تجي خدمة متقونه وزوينه. هانتوما اخوتي التكراش ضروري ما يكون غارق. انا بالنسبة ليا ضروري التكراش نضربو ونعاودو باش يبان، تتبان لي دوك الشوفه ديالو التكراش تيكون غارق مزيان وباين حسن، ماشي بحال شي وحدين تيضربوه غير من الفوق ويدوزو. حنا الحمد لله ال chantier ديالنا كنصرعوه خدمة نقية. خليكم متابعينا خوتنا، خوتي غادي تبان لكم الصورة الشكل النهائي. هانتوما خوتي من بعد التكراش كنضربو التكراش ضروري ما نكرشو ونعاود، انا كنكرشو ونعاود نضرب ونعاود باش تجينا الدقة غارقة مزيان، التكريشه تجي غارقة. هانتوما خوتي كما كتلاحظوا كنضرب ونعاود، واخا كتشد ليت شوية ولكن ما عليكش، خدمة نقية. هانتوما خوتي شوفوا تكراش كما تلاحظوا هنايا تكراش غارق وزين مستف، الحقوا طريقو، خدمة متقونه. على الشكل النهائي ان شاء الله قربنا نساليو la vidéo ديالنا، تكتمل لكم الصورة ان شاء الله. نتوما من بعد. التكراش. كنضربو التكراش، كان ضروري يكون التكراش غارق اخوتي باش يكون مزيان في الشوفه. كما كتلاحظوا هنا دابا التكراش راهو بحال شي سنين، ضروري ما يكون بارز واقف، التكريشه تكون واقفة وغارقه حسن، كتعطينا واحد الصورة. التكراش تيكون واقف وزين حسن. هانتوما اخوتي اكتمل لكم الصورة، خليكم معنا في la vidéo ان شاء الله حتى الاخر غادي تكتمل لكم الصورة بعد ال finition ديال ال panneau ديالنا ان شاء الله. الحكا هذا هو ديوت الحكا، الطريق ديال الحكا تيكون في الدفوف، تيكون في سواري، ممكن نديروه في حيطي، ممكن دفوف خواخ. المهم اخوتي هاد الحكا تيتخدم في بزاف د الحوايج. ال chantier ديالنا قريبين ان شاء الله. مرحبا بكم ودعموا القناة ديالكم ان شاء الله، راه قناة ديالكم هادو تستافدوا معنا ان شاء الله. دعمونا بال like وبارطاجيو مع خوتكم وصحابكم. مرحبا بكم اخوتي، اللي عنده شي تساؤل، اللي عنده شي خلي لي commentaire. مرحبا انتم اخوتي. ضروري تكراش يكون غارق، من بعد تكراش اخوتي نمشيو للتحراف، كنحرفوا داك الجناب اللي بقاو لنا من الطريق ديال الحكا. هانتوما اخوتي ضروري التحريفه تكون واقفة حتى هي على حقها وطريقها وما تكونش كبيرة. التحريفه ضروري ما نحرفوها، تكون رقيقه وزوينه وواقفه باش تعطينا واحد الشكل هندسي جميل. هنا اخوتي كنحرف التجوينه، هنا كنحرفو بالتجوينه وبالضفره. انا اخوتي من بعد نحرف الجوينه هنايا، حيت على حسب الدورات اللي عندنا في ال chantier ديال الحكا ضروري اخوتي نحرفو داك التحراف يكون واقف باش تكتملنا الصورة مزيان. ومن بعد اخوتي كتكتملنا الصورة هنا كما كتابعونا هانتوما اخوتي. مرحبا بكم هانتوما اخوتي. ال chantier ديالنا دابا تفينا، من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا البصمة ديالو والساريات اللي فيهم قشور الحلم ان شاء الله ب la vidéo الجاي ان شاء الله. مرحبا بكم وانتم اخوتي. ال chantier ديالنا اكتمل هنايا، وفي الفيديو ان شاء الله الاخر غادي تكتمل الشوفه كاملة، غادي نبين لكم.